طبعا لا شيء يسمى هناك سلالات جديدة من كورونا 19، ولا يوجد ما يسمى كورونا 20 كما يقال أو يشاع في الإعلام أبدا إطلاقا، ولا يوجد هناك نسخة مستحدثة كما يقال أو فيروس جديد. واللقاح الذي الآن نحن بصدد ونحن سعداء جدا بأن اللقاح بين يدينا، نقول أن هذا اللقاح سيكون فاشل طالما هناك طفرات جديدة لهذا الفيروس إطلاقا تماما. اليوم سنبين ما هي الحقيقة العلمية الدقيقة خاصة لأن البنية التحتية لمعرفتنا بالبيولوجية الجزئية هي ضعيفة، فلا بد من خلال برنامج دكتور مسك أن نقف وقفة علم دقيق وصحيح. من خلال هذه الطفرات التي حدثت مع فيروس كورونا، هي لم تكن هي أول مرة. من أول الجائحة إلى الآن في كل مرة حدثت 2500 طفرة لهذا الفيروس، وليس تعتبر هي الطفرة الوحيدة اللي نحن الآن في صدد الحديث عنها أو هي السلالة الجديدة التي يتم التحدث عنها. واللقاح لا زال فعال رغم هذه الطفرات التي تحدث. الطفرات التي حدثت لا يعني أن هناك فيروس جديد بوظيفة جديدة ببنية جديدة إطلاقا. هذه الطفرات فقط عبارة أن اللقاح سيظل فعالا، ونحن مع اللقاحات بإذن الله تعالى، سواء كان اللقاح الذي يعتمد على الطريقة التقليدية بإدخال فيروس مضاعف أو فيروس أو جزء من الفيروس الميت، أو من خلال التقنية الجديدة التي الآن استكشفت وهي طريقة حقيقة تعتبر علمية، وربما تكون هي بداية علم جديد وبداية لقاحات جديدة ليس فقط لوباء كورونا، وما أدرانا ربما هناك تكون أوبئة أخرى لا سمح الله، لكن نحن دائما نعتقد أن هناك أوبئة أخرى لا سمح الله. فالعلم هو الذي سيتصدى لها باللقاحات الجديدة من خلال RNA المرسال، الذي هو فعلا تعتبر تقنية جديدة ولن تغير بجينات أو تدخل إلى الجينوم البشري. لن نتحول إلى تمساح ولا نتحول إلى زومبي ولا نتحول إلى أي شكل آخر. الDNA يعني المادة الوراثية للإنسان هي محمية بغلاف وحريص كالصندوق الأسود، لا يستطيع أي أحد الدخول إليه، ولن يكون هناك أي خلايا تحتوي على خلايا سرطانية كما أيضا يشاع في الإعلام غير الدقيق. دائما منصة دكتور مسك ستكون هي المنصة العلمية الدقيقة لتوصيل العلم الحقيقي. طبعا لا يعتبر هو كورونا هو المرض الوحيد الموجود في فصل الشتاء، هناك أمراض كثيرة منتشرة، وعلى رأسها السعال الذي لا نسميه مرض وإنما هو عرض. دعونا أنا وأنتم نتابع هذا الفيديو القصير لكنه فيه الكثير من المعلومات الغزيرة والغنية حول ما يسمى عرض السعال، لنستكشف ونتعلم كيف نتعامل معه، وخاصة أنه يعتبر أيضا عرض أساسي من أعراض الإصابة بفيروس كورونا. دعونا نتابع أنا وأنتم ونتعلم. دكتور مسك. يعتبر السعال من أكثر الأعراض انتشاراً من بين الأمراض الموسمية الشتوية، الذي يعتبر عمل دفاعي لا إرادي يهدف لتنظيف الطرق التنفسية من المفرزات الالتهابية والبلغمية، وبالتالي للسعال وظيفة مهمة. ببعض الحالات يجب ألا يكون هدفنا دائماً إيقاف السعال، وإليكم هذه النصائح الهامة عنه. أولاً نتفق أن السعال ليس مرض، وإنما هو عرض لسبب ما يخفيه وراءه، لا بد من البحث عن السبب وتوجيه العلاج نحوه، وأسبابه عديدة تتراوح من البسيطة التي لا تحتاج للعلاج مثل الرشح إلى الخطيرة كنوبة الربو والتهاب الرئة والشردقة. يعني لا يوجد دواء واحد يمكن إعطاؤه لأي حالة سعال، لا بد من فحص الصدر بسماعة الطبيب أو بالأشعة لتحديد السبب. ثانيا الأدوية المهدئة للسعال ممنوع إعطاؤها للأعمار الصغيرة لأنها قد تسبب تثبيط وتوقف التنفس. أما المقشعات فلا تعطى للأعمار الأقل من 2 إطلاقا، مع الانتباه حدوث سعال مفاجئ عند طفل صغير لا يشكو من شيء مسبقا يستدعي نفي الشردقة، خاصة إذا ترافق مع زرقة في الوجه. أما حدوث السعال الليلي المبحوح المفاجئ كصوت الديك يستدعي مراجعة الطبيب وتدبير فوري. النصيحة الأخيرة المهمة أنه مهما كان نوع السعال، سواء كان من منشأ بكتيري أو منشأ فيروسي أو حساسية صدر، فإن تناول الكثير من السوائل الساخنة والشربات الدافئة سيخفف من فرط إفراز البلغم ولزوجة المخاط وتخريش البلعوم، وبالتالي تهدئة حدة السعال. دكتور مسك. كما تابعنا أصدقاء المتابعين والمشاهدين الأعزاء إلى أن حدة السعال لا تعبر بالضرورة على أنه هي حالة سعال خطيرة. ليس شدة السعال تعني أن هي حالة إسعافية وحالة يستوجب فيها دائما فعلا الذهاب إلى الطبيب وليس الذهاب إلى الصيدليات
حقيقة هذه نشاهدها يوميا، ونطلب من الصيدلاني دواء للسعال مهما كان نوع السعال بدون الاستماع إلى صوت السعال، بدون معرفة هل هو سعال جاف أم هل هو سعال بالبلغم، ما هو نوع البلغم، هل هو لونه أخضر، لونه أصفر، هل هو مخلوط بالدماء. هذه كل أمور يجب أن يتم فحصها والسؤال عنها بدقة قبل إعطاء العلاج. بالإضافة إلى ذلك وكثير ما نشاهده أو نسمعه من الأطباء، بعض المرضى للأسف الشديد يطلبون دواء للسعال عبر الهاتف، فهذا غير ممكن حتى لو الطبيب لا نرجو أن لا يتم إحراج الطبيب بإعطاء دواء للسعال عبر الهاتف، وهي نصيحة وطلبوا مني الأطباء حقيقة أن أطلبها من جميع المتابعين. فيجب معاينة المريض بسماعة الطبيب أو من خلال الأشعة، مع الاعتبار إلى أن حدة السعال كما ذكرت لا تعتبر من خلال الصوت. بعض الحالات نجد سعال شديد لكن بفحص الصدر سواء كان بالسماعة أو بالأشعة يكون حالة الصدر طبيعية تماما، والعكس تماما يكون سعال خفيف وبسيط، وخاصة نجده عند الأطفال، ونجد الطفل يكون بحالة ربو شديدة وخطيرة، نسبة الأكسجين لديه تكون ضعيفة أو قليلة إلى حد أنه يصل إلى درجة الإزرقاق. فهذا ما ذكرته خاصة في حالة أيضا الشردقة عند الأطفال الصغار، خاصة عندما يبدو الطفل بالحبو ويبدأ يتناول بعض الأشياء من ملتقطات الألعاب. فهنا يجب أن تكون الأم على دراية تامة بأن تنفي الشردقة أو ابتلاع الطفل ودخول هذه القطعة الغريبة أو الجسم